شباب، انا رشحت للانتخابات وانتم ولد منطقتي واريدكم توقفولي. اللي يقدر يجيب اسماء، الصور اهم شيء، مو تنسوها، واي واحد عنده شيء اعتبروه تحقق. استاذ، احنا ننتخبك استاذ. انا اريد تعيين، اريد اخلص من العماله، لانه علي حالتنا تعبانة كلش. يعني استاذ، احنا صار لنا سنين كل ما يجينا واحد يسولف هاي السوالف. احنا صار لنا، انا صار تقريبا سنتين اجر يومي ونريد تثبيت، وان شاء الله من تصعد ما تنسانا. استاذنا، نحن بعد على الله وعليك. استاذ، الله يخليك، انا اخوتي اثنين شهداء ورواتبهم لحد الان ما طلعت. بلكت الله اذا صعدت تحاول تشوف لي رواتب، رحم الله والديك. استاذ، رحم اهلك، انا مقدم على الرعاية صار اكثر من سنه، امتك بهاي. استاذ، اني وابن عمي نريد مشروع نستفاد من عنده. اعتبروهن تحققن، بس اهم شيء لا تنسون الصور والاصوات، تمام؟ العب، هذا اجاك البيان. السلام عليكم. السلام. شباب، انتم قاعدين هنا صدق كذب؟ هذا مرشح مو صعد، مطالبنا شو ما كل شو ما سوانا. انت ما تدري، كل سنة على هالوضعيه. اخوي، لا كل سنة ولا هاي. انا راح اروح، تروحون وياي؟ نروح للمكتب لو لا؟ يا عم، نروح يا يلا قوموا، يلا. يلا قوم. يلا شباب. راح نقوم، بس ماكو كل فايده. المرجع عندكم هنا. جايين على الاستاذ. الاستاذ عنده اجتماع، كم مرة قلت لكم لا تجون هنا؟ يلا. والتشبيك. ما يصير يتعب، عاشر مرة نجي، عاشر مرة ما يصير. يا معود، هذا بصاير. احنا شو استفادنا من قبلهم حتى نستفاد من هاي؟ الله ونعم الوكيل.